على بالكم باللي ب7000 برك خدمت زوج لترات نتاع ياغو اللي راها لترة واحدة دير 17000. اروحوا معايا ديروا la taille والحنوك المتحتحين. وصفة سهلة وسريعة وتقول نشربوا ما نحبش، إما لا تبعوا وبلعوا. في هذه الوصفة نحتاج زوج شكاير تاع حليب، هذاك لتر 2500 2500 يعني 5000، نحي منهم تقريبا نص لتر ونحطها فوق النار تغلي مليح، ومن بعد فوق هذاك الحليب البارد نزيد boîte تاع ياغورت ونخلطها ونزيد عليها هذيك عطر الفراولة. أنا ننصحكم بعطر الفراولة ولا عطر المشمش ولا عطر الخوخ، يجوا بزاف هايلين في الياغورت. ومن بعد نزيد عليهم هذاك الحليب اللي يكون سخون، نخلطوهم très très bien، ومن بعد نزيد عليهم ست مغارف كبار نتاع سكر ونزيدو نخلطوهم très très bien. وكالعادة الخلاطة تربح والفيدات تبدل الصنعة. غطوا هذاك الياغورت تاعكم وخلوه غير في الكوزينة 6 سوايع، من الأحسن تخلوه يعني يبات، وكي إذا تشوف في النهار normal خلوه 4 سوايع 6 سوايع حتى لوين يصير لكم بهذا القوام. ديروا فيه قرعة ودخلوا للفريجيتير يبرد 2 سوايع 3 سوايع كيما حبيتو، المهم يقدم بارد، يجي بزاف بزاف بنين، سهل وسريع. مالا قوم essayez وديروا abonner. سلام.